السلام عليكم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. بصوا بقى، انا دلوقتي احنا طبعا بعد التجهيزات، بعد ما عملت شويه حاجات امبارح في المطبخ، انا دلوقتي لسه راجعه من الشغل حالا يا دوبك غسلت ايدي ودخلت على المطبخ على طول عشان ادخل الحاجه في الفرن علشان تتشوي. تمام. هحط بس صدور الفراخ تتشوي في الفرن، مش هعملها في الجريل. وبعد كده هشوف بقى هعمل شويه بطاطس كده مع شويه رز، اشوف لو عندي رز بسمتي ولا حاجه اعمله. جمانه الجميله اهي. كانت نايمه امبارح في الفيديو بتاع امبارح. يلا ادخلي اغسلي ايدك يلا وانت كمان. يلا يا جوش، يلا يا جوش. تمام اهو اللي احنا عاملينها امبارح. ريحتها حلوه قوي، ريحه التتبيله حلوه فعلا. هشغل الفرن دلوقتي وهوريلكم انا بعملها ازاي في الفرن. وعايزه اعمل جنبها ايه؟ شويه بطاطس صغيره. احنا بقالنا هتقولوا اعملوا شويه مكرونه او رز البسمتي بس، ولكن احنا طول الاسبوع عمال بناكل في نواشف بقى وكده. تمام. فانا هعمل جنبها، عايزه اعمل جنبها شويه رز وشويه بطاطس. هنشوف بقى هحطها وادخل كده نشوف هنعمل ايه مع بعض. بصوا بقى، في الوقت ده احنا طبعا كنا راجعين من الشغل. رجعت من الشغل كانت الساعة 3:30. تمام. ودخلت المطبخ على طول. بصوا هنا انا باخد ورقتين فويل. ليه؟ هقول لكم علشان انا بعمل ايه في البوتاجاز. بحطها تحت فوق الصاج على طول تحت الشبكة اهو. انا حاطه ورقه الفويل تحت الشبكه على طول، ونزلت الشبكه بتاعه البوتاجاز تحت خالص فوق ورقه الفويل، اللي هو الفويل محطوط على الصاج الاخراني في الفرن. وبرص عليها كده الفراخ معايا زي ما حضراتكم شايفين. بالورقه التانية بحطها من فوق وانا مشغله الفرن من تحت ومن فوق. تمام كده. لو فرنك شغال بيشتغل من تحت بس يبقى تمام، ما تحطيش ورقة الفويل وتسيبيها نص ساعة. وبعد نص ساعة اقلبي الفراخ الناحية التانية، او تقفلي من تحت وتشغلي عليها الشواية علشان تاخد لون معاكي. ليه بقى انا بحط ورقتين الفويل؟ هوريها لكم كده في ايه وانا جايه اخرج الفراخ، علشان الصاج ما يتبهدلش مني، مع انه يعني هو متبهدل وانا مبهدله الفرن يعني شاف معايا ايام كتيره. بس شغاله فيه على طول، بعمل فيه كل حاجه يعني دايما، فتلاقيه من جوه ايه بيدعى عليا شويه. بص بقى، انا جبت معايا البطاطس وقشرتها وقطعتها. تمام. وغسلتها كمان. بصوا هنا الديب فريزر، انا الدرج الاولاني ده اتكسر مني، كان نفس الدرج الشفاف ده، لكن انا قلبته الناحيه التانية، دخلته الناحيه التانية لان الحته الشفافه اللي في الاول دي مخلوعه واتكسرت منه. هنا بقى بخزن الخضار ازاي. هنا ده درج الخضار بخزن فيه بقى بسله بقى، فاصوليا خضراء، حط فيه القلقاس برضو، والكرنب بحطه في علب فل كده. تمام. وكمان بعملها بورق استرتش، ده جزر. بس انا كنت اخده من الكرنب وكان باقي شويه صغيره، فحطيتهم في غطيتهم كده بكيس من بتوع التلاجة. والجزر نفس النظام، انا بعملهم ببططهم كده زي ما انتم شايفين عشان ما ياخدوش مكان في الديب فريزر. تمام. بعد كده معايا بصلايه واحده، اصل هو البطاطس يعني ايه شويه صغيره يعني على قد النهارده، لان انا قلت هعمل بقى يوم الخميس شويه كشري بقى اصفر مع بتنجان بقى وبيض مسلوق وبطاطس محمره. الاكله دي انا بحبها جدا. بصوا بقى، ده كيس الطماطم اللي انا خرجته من الديب فريزر، اللي احنا مجهزينه مع بعض قبل كده برضو في القناه. انا كل حاجه بحطها بجهزها علشان لما ارجع من الشغل زي ما حضراتكم شايفين. يعني انا بدات من 3:30 خلصت الساعه 4:30. ده كمان التوم كنت مخزناه. طبعا انا خزنته برضو معاكم قبل كده على القناه، ولكن كان مربعات في قوالب التلج وكده، وكنت مقطعاه كده حتت صغيره مربعات على قد الاكله. ولكن انا السنه ده عملته في اكياس كده ورصيته في الفريزر بتاع التلاجة، حوالي بتاع 10 اكياس كده، وبخرج واقطم منه. انا قلت لكم دلوقتي هو ابيض اهو عشان ما حدش يقول لي غلط انك تخزنيه في الديب فريزر بيصفر وبيبقى وحش. لا، هو ابيض لان انا كمان بحط عليه معلقه سكر علشان تحفظه من درجه يعني دي ماده حافظه له. عايزين تشوفوه ارجعوا للفيديو بتاع تفريز الثوم اللي انا عملته معاكم قبل كده. تمام. البطاطس بقى انا حطيت البصل والطماطم وشويه فلفل اسود وشويه ملح وشويه كمون بس كده.
تمام. وحطيت عليهم بقى شوية من المية وغطيتهم بورق فويل، او هغطيه بورق فويل عشان هحطه في الفرن جنب الفراخ. تمام كده. ده هنا كنت بشيل بقى المواعين اللي انا كنت غسلها معاكم امبارح بالليل، شويه الطباق اللي انا غسلتهم بالليل، وقمت رحت الشغل بقى ورجعت اهو بشيلهم، هم نشفوا كده، واحط المعالق. تمام كده. بصوا بقى البتاع دي اللي بنعمل بها الازاز جميله هايله جدا في الميه بتاعت اللي بتبقى على رخامه، بشدها كده بتبقى جميله جدا، ما بتخليش اي حاجه احسن من القماشه يعني. تمام. بشيل بقى شويه الايه البصل. بصوا بقى التتبيله اللي احنا عملناها ديت، عايزين احنا عملناها معاكم امبارح، لو عايزين تصفوا منها الميه وتسيبوا البصل تمام مفيش مشكله، ترموا البصل مفيش مشكله. هو انا كنت ايه شلت البصل وسبت يعني صفيتها شويه من الميه اللي بتنزل منها يعني ايه، وسبت شويه، خدت شويه بصل يعني في التتبيله، ماخدش كتير عشان ما يتحرقش معايا. وانا طبعا كل شويه بعمل التتبيله بشكل مختلف، وانتوا اكيد عارفين يعني من خلال الفيديوهات بتاعتي. تمام. كل مرة يعني ايه بعمل تتبيلة بشكل مختلف بايه، وكل مرة برضو الطعم بيبقى افضل من التاني. تمام كده. وتتبيلة اللحمة بقى لو هعمل بقى ايه لحمة مشوية، ببشر بصل بس، وباخد مية البصل وفلفل اسود وملح فقط لا غير. وعملناها برضو مع بعض لما شوينا لحمة في العيد الكبير السنة اللي فاتت. تمام. وشويناها مع بعض على البوتاجاز على الفحم، ممكن ترجعوا للفيديوهات ديت لو حابين. بغسل بقى ايه اول باول كده وانت واقفه في المطبخ، اي حاجه يعني بتبقى مش نظيفه معاكي بغسلها علشان المطبخ يبقى كده نظيف كده وايه، ونفسيتي الواحده كده مستريحه يعني، مع ان لسه المطبخ هعمل فيه هنضفه تنظيف كامل واغسل الحيط والشفط وكل ده. يلا. بصوا بقى، ولكن انا في ايام الشغل ما بعملش حاجه. ده رز بسمتي كنت عايزه اعمله جنب الفراخ، ولكن كنت هعمله لو ما عملتش خضار، بس انا حبيت ان انا اعمل شويه خضار علشان ايه طول الاسبوع كان كله ناشف، فهسيب رز البسمتي لمره تانية اعمله لوحده جنب اي جنب فراخ مثلا. تمام. جبت بقى ورقه الفويل علشان اغطي بيها الصينية بتاعة البطاطس دي، طبعا اللي كنا بنشوي عليها الفحم على البوتاجاز الشبكة دي. تمام. هبتدي بقى ان انا اعمل الشعرية معايا، هعمل بقى شوية رز بشعرية بقى. تمام كده. وكمان هغسل رز. هو انا دخلت دلوقتي صينيه البطاطس ما خدتش بالي. بصوا دي الشعريه انا بحطها، شفتوا العلب دي، العلب بيبقى فيها بقى لانشون، بيبقى فيها جبنه رومي. بخلص الجبنه الرومي بغسلها بحط فيها، بستخدمها بقى في ايه شعريه مكرونه الحاجات ديت. والطبق الفل اللي انا وريتها لكم وانا بغسل برضو ده مكان جبنه رومي او جبن. وده طبعا الرف اللي فيه العلب والطبق البلاستيك وكده. تمام. طبق الفل ده اللي انا قلت لكم وانا بغسل المواعين برضو كان مكان جبنه، وبشيله ممكن ايه اخد فيه مثلا اي حاجه وانا رايحه الشغل احط فيه حاجه لحد، فاهمه؟ بدل انا العلب بتاعتي كل ما اخرج في العلب بتاعتي يعني ايه بنسى العلب انا وديتها فين. تمام. فالطبق ديت حلوه يعني. دلوقتي انا اخدت قطعه من الفويل اهو، وهغطي بيها صينيه البطاطس، وهدخل صينيه البطاطس جنب صدور الفراخ اللي في الفرن تاخد وتدي بقى مع نفسها بقى ايه. هسيبها بقى حوالي ساعه. انا قلت بدأت 3:30 خلصت 4:30، قعدنا ساعه في المطبخ. تمام كده. بصوا بقى الشعريه اهو بحمرها على السريع. بصوا بقى الحلة دي كانت حلة تيفال، طقم التيفال بتاعي، ولكن لما ببقى فيها خدش ولا حاجة بغسلها، لان غلط ان انت تعملي في التيفال وهو مخدوش. تمام. فغسلتها يعني في مرة ما كنتش بعمل فيها، بغسلها مرة في مرة علشان ايه لو عملت فيها تبقى صحية شوية. ولكن الألمونيوم مفيش فيه حاجة صحية، بس أنا ما بدعكهاش بسلك علشان الأكسدة. تمام. بجيب شويه ميه بقى بعد ما بقلب الرز كده بشوحه تشويحه حلوه عشان يبقى مفلفل معانا. حطيت الميه وغطيت عليه، وايه نرجع بقى كده اغسل الطبق مكان الرز. شفتوا بقى يومي بيكون عامل ازاي؟ برجع من الشغل انا مجهزه حاجتي بالليل معاكم من امبارح، برجع بقى من الشغل ادخل على طول على المطبخ زي ما انتوا شايفين، دوبك غسلت ايدي ودخلت على طول. انا برجع بكون مصليه الظهر في الشغل، باجي على طول يا دوبك ادخل المطبخ احط الحاجه على النار وادخل بقى ايه اصلي العصر. تمام كده.
بصوا، انا كنت بشوف الفراخ بشوفها اخبارها ايه. دلوقتي بقى ايه، انا ايه، الساعة دلوقتي 4، هدخل بقى اغير وايه واصلي بقى و... وارجع تاني للمطبخ. تمام. بصوا بقى، هنا بعد ايه ساعة الا ربع الفراخ خلاص استوت معايا. فانا ايه قلبتها على وشها علشان تاخد معايا لون ده باربيكيو صوص اهي. انا شلت، بصوا بقى، شلت اهو الورق الفويل، بصوا اللي وقع عليه بدل ما يقع على الصاج ويبهدل لك الدنيا. وهنا بقى الرز خلص، وحتى البراد على النار علشان بعد الغدا على طول بستنى ايه الشاي. تمام كده. هنا بقى ايه شويه الخضره بقى، وهنا عيش. هنا ناس بتاكل بالعيش، جوزي باكل بالعيش، وانا برضه احيانا باكل بالعيش، ما بقيتش باكل رز كتير. والفراخ مستويه ولونها جميل جدا، والباربيكيو مخلي ليها طعم رائع جدا. هنا البطاطس انا كنت، والرز طبعا بشعريه وشويه فلفل مخلل انا عاملاه مع المش، هبقى اوريه لكم. هنا بقى قالوا لي رجعي البطاطس تتحمر شويه تاني، رجعتها الفرن اتحمرت شويه تاني. وزي ما قلت لكم انا سبت الفراخ في الفرن لمده ساعه تستوي براحتها، لان الصدور كيلو ونص فكبيره جدا. هنا بعد ما خلصت بقى مش قادره ان انا البس وارجع لكم تاني، لا، قلت بقى اما اصب كوبايه شاي بالنعناع واشرب بقى الشاي. واتمنى يكون الفيديو بتاعي نال اعجاب حضراتكم. ما تنسوش تكتبوا لي في الكومنتات. دمتم في رعايه الله وحفظه.